ناس عافاكم ما تبقاش تقولوا لي نبقى نهضر باللغة المغربية بالدارجة مع المصريين، راه c'est pas logique. فاش كتمشي لفرنسا كتهضروا مع les Français بالدارجه، فاش كتمشيو امريكا كتهضروا مع les Américains بالدارجه. كون في مصر الطبيعي ان الواحد كيهضر معايا. انا جربت قبل، لقيت الصحفي كيقول لي انا ما فاهم والو اش كتقولي، ومن موراه عرفتي شحال واحد وقع بالمصريه. حنا انني الا درنا interview برا باللهجة ديال الناس ماشي معناه ان حنا ما كنعتزوش باللغة ديالنا ولا اللهجة الدارجه. علاش كنمشيو نكونوا في فرنسا كنهضروا مع les Français بال français؟ علاش كنمشيو لامريكا كنهضروا معاهم ب l'anglais؟ علاش ما كنهضروش معاهم بالعربيه؟ علاش ما كنهضروش معاهم بالدارجه؟ علاش ما كيسولوش الناس راسهم هذا السؤال؟ طبيعي انني خاصني نسهل مع الواحد التعامل ديالو معايا، ما عندوش بزاف ديال الوقت الراجل ومن مورا بزاف ديال الناس وحتى.